الأوفياء منها. نحن المواطنون جميعا أصحاب هذا الوطن. هذه الأرض أرضنا، أرض أجدادنا وآبائنا، وهذا الوطن وطننا ووطن أسلافنا الذين ضحوا بالغالي والنفيس من أجله. وهذا العلم الخفاق الذي يرفرف في السماء عاليا علمنا جميعا، ونحن لم نكون أبدا ممن يستخدم القوة أو العنف ضد شعبنا ومواطنينا الأوفياء. لذا أطلب منكم أيها الفاسدين أن تروحوا بسلام، أن تروحوا بسلام، أن تروحوا بسلام من حيث أتيتم. جماعة مولاي عبد الله أمغار هي جماعتنا، جماعة الشرفاء الأمغاريين. لا نترك لكم أي مجال لتفسدوها أو تخربوها، ولا يمكن أن نرضى بذلك أبدا. أريد من الجميع أن يعلم بأن نضالنا هو نضال الحق، نضالنا هو نضال العدالة والحقوق، نضالنا هو لإعلاء قيم أمتنا بجماعة مولاي عبد الله أمغار. لا نرضى بالقمع والفساد وهدر المال العام بجماعتنا، ولا نرضى حتى البطالة التي عمت بساكنتنا وبرجال بلدتنا. فإن لم يستطيعوا التكلم على حقوقهم فها أنا اليوم أرفع صوتي لأطالب بحقي وحق كل مواطن أمغاري. نضالنا هو نضال ضد فساد ومفسدي هذا البلد العزيز والغالي على كل مغربي. هو نضال جماعة مولاي عبد الله أمغار، جماعة أرض الأولياء والصالحين، نضال الشباب الضائع والمهمشين. إخواني أخواتي أحبائي أعزائي، الأمر الإلهي الذي أمرنا به أمر واضح وضوح الشمس وسط الظهيرة. فاستقم كما أمرت، فاستقم كما أمرت، فاستقم كما أمرت يا رئيس، ولا تكن من الفاسدين. ولا أقول ألتمس من المعنيين بالأمر أو المسؤولين التدخل في القضية، بلى وأكثر من ذلك. أوجه رسالتي إلى صاحب الجلالة وصاحب الفخامة ملكنا محمد السادس نصره الله وأيده بأن يراقب الوضع ويتدخل عاجلا غير آجلا. وتحيتي مني لكم أجملها وأروعها وأحلاها تحية. وليعلم كل فاسد من الفاسدين أننا جنود مجندة وراء صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله وأيده ضد الفساد والمفسدين. وشعارنا الراسخ في قلوبنا هو الله، الوطن، الملك. اللهم انصر السلطان جلالة الملك محمد السادس.